السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ كريم إيكونوميست في الفيديو الجديد، الفيديو ديال ليشانتيوناج اي ليستيماسيون ديال السيمستر 3. سي لا بارتي 9، الجزء رقم 9 اللي ان شاء الله غادي نكملو فيه ليكسبليكاسيون ديال شابيتر ديال لا ديتيرميناسيون دو لا تاي ديشانتيون، كيفاش كنحددو لا تاي ديال ليشانتيون اللي غنخدمو عليه. ديجا قلت لكم بان كاينين جوج ديال لي ميثود اللي كنستعملو. كاينه ميثود كنستعملوها لوغسكو الفاريابل الياتوار ديال الفاريابل الياتوار لوا دو بروبابيليتي ديال الفاريابل الياتوار اي انكوني ما عارفينوش. دونك هنايا كنستعملو لينيغاليتي دو بنيامي تشيفيتشيف، وخدمنا فيها جوج ديال لي كا ديال طاي دي شونتيون بوغ استيمي ان موين، والكا الاخرى ديال لا تاي دي شونتيون بوغ استيمي ان بروبورسيون. وقلت لكم دوزيام كان اللي كاينه هي ليتيزاسيون ديال لوا نورمال. الا كان مثلا داك الفاريابل الياتوار اللي كنخدموا عليه اللوا ديالو هو لوا نورمال، ولا شي لوا اللي هو يقدر انه تابروشا لوا نورمال. الا كان يقدر انه تابروشا لوا نورمال، ديك الساعات ممكن نديرو ديك القضيه ديال البروكسيماسيون ديال واحد لا لوا نورمال. دونك هاد البارتي ديال اليوم ان شاء الله نشرح لكم ليتيزاسيون ديال لوا نورمال. غتكون الابيزود الاولى، حيت ليتيزاسيون ديال لوا نورمال كاين فيها دي كا، ياك كاين فيها دي كا. غادي نحاول نخدم كل كا بحدها باش تقدروا ان شاء الله تفهموها. دونك هنا جوج كبيره ليتيزاسيون de la loi normale, bien sûr pour déterminer la taille d'échantillon. Donc, imté كنستعملو هادي on applique cette méthode si la variable suit une loi normale ou s'il peut être approché par la loi normale. Donc, on applique cette méthode si la variable aléatoire suit une loi normale ou si elle peut être approximée ou approchée par la loi normale. ممكن يعطونا شي تمرين اللي مثلا ما عرفناش ماشي لوا نورمال، ولكن نقدروا نخدموا بالابروكسيماسيون، يعني نابروشيو لوا نورمال. دونك بالنسبه لهنايا لا فيم شوز، يعني بحال سميتو، يعني غيكونوا جوج ديال غيكونوا حالات، حاله ديال طاي دي شونتيون بوغ استيمي ان موين و طاي دي شونتيون بوغ استيمي ان بروبورسيون. هذاك لو كا الا كنا كنخدموا طاي دي شونتيون on veut déterminer la taille d'échantillon pour estimer un moyen، كيفاش كنخدموها؟ وكيفاش اللوكا الاخرى الا كنا taille d'échantillon pour estimer une proportion. دونك نبداو بواحد هي taille d'échantillon pour estimer une moyenne. taille d'échantillon pour estimer une moyenne. Donc هنايا غنشوفو دي كا، حيت دابا هادي غيكون فيها عندي كا de prélèvement d'une population finie avec remise ولا infinie sans remise. l'autre cas العكس، يعني prélèvement d'une population infinie avec remise et finie sans remise. يعني الحالة الأولى cas d'une population infinie ou infinie avec remise، هنا كنهضروا على l'indépendance. اما l'autre cas كنهضروا على dépendance. دونك غناخدو petit a cas de population finie avec remise ou infinie sans remise. Une population finie avec remise ou la infinie sans remise.
كيعطونا واحد لا بوبولاسيون اللي هي فيني ولكن كنخدمو افيك روميز، يعني لا ريبيتيسيون كاينه، ولا كيعطونا واحد البوبولاسيون اللي هي انفيني ولكن سون روميز ما كاينش لا ريبيتيسيون. دونك ici باش يكون عندنا واحد لو ماكسيموم ديال فيابيليتي دو ريزلتا، اول حاجه كنديرو كنفيكسيو واحد لا مارج ديرور. دونك اول ايتاب كنديرو on commence par se fixer une marge d'erreur ou la précision souhaitée. marge d'erreur اللي هو epsilon كنفيكسي كلون اكسيو bien sûr. من بعد كنفيكسيو واحد سو دو كونفيونس. donc après on se fixe un seuil de confiance. ديجا هادشي شرحناه في لي سيونس اللي فايتين، اللي هو كيكون واحد ناقص واحد الفا ولا واحد ا. هاد السeuil de confiance qui représente la probabilité minimale pour que la moyenne calculée à partir de l'échantillon ne s'écarte pas à la moyenne de population le plus de epsilon. وعطينا la formule ديال la probabilité ديالو، قلنا أن la probabilité ديال x bar هذا la moyenne ديال l'échantillon ناقص la moyenne ديال population راه bien sûr valeur absolue. كنتلقى هذا هو ليكار، خاصهم سيكارت هذا يعني ليكار بين هاد الجوج انفيريور ا ابسيلون، خاصو يكون سيبيريور ايكال هاد سوي دو كونفيونس واحد ناقص الفا. هادشي راه ديجا عطيناه. دونك pour déterminer la taille de l'échantillon هذا هو l'objectif ديال ديك ان. المهم pour déterminer n كنخدمو بلا تيوريم سونترال ليميت. تيوريم سونترال ليميت اللي كتقول لك ان ليسبيرونس دو لا موين دو شونتيون هو كيساوي لا موين ديال لا بوبولاسيون. يعني كنخدمو ديك سونترال ليميت يعني كتقول لك بان ليسبيرونس ديال اكس بار هادي يعني ديال لا موين ديال ليشونتيون كتساوي لا موين ديال لا بوبولاسيون. ليسبيرونس دو لا موين ديال ليشونتيون كيساوي لا موين ديال لا بوبولاسيون. ومن خلال هادي كنجبدو وكندخلو كنديرو ريزودر ديال دي زيكواسيون، كندخلو لي كارتي بلا فاريونس وكيخرج لنا في الاخير الفورميل ديال ان هي ديريكتومون عطوها ان لا تاي دو ليشونتيون اللي كتساوي واحد زد او كاري. هاد زد هو ديال واحد ناقص الفا على جوج. نقول لكم شنو هي هادي فوا هذا مضروب ليكار تيب au carré على epsilon au carré. دونك هاد زد هاد زد مهم هذا هو العلاقه ديال دو شونتيون حيت هذا هو لوبجيكتيف ديالنا. حنا ما غاديش ندخلوا لي ديتاي كيفاش كنحدوها. لوبجيكتيف كيعطيكم تمرين كيقول لكم ديتيرميني لا طاي دو شونتيون كتستعملوا هاد العلاقه ماشي. دونك ايسي حد زد واحد ناقص الفا على جوج شنو كتمثل هادي كتمثل لا فالور correspondante à une probabilité égale à واحد ناقص الفا على جوج. هاد زد يعني la valeur correspondante à une probabilité égale à واحد ناقص الفا على جوج. يعني بعبارة أخرى هي لا probabilité ديال واحد. المهم هاد زد أو كاري راه بيان سور هنا راه كنقولو أو كاري عندك من ساوي أو كاري. دونك ديال probabilité ديال إكس سيبيريور إيكال هاد زد خاصها تساوي لينا واحد ناقص الفا على جوج. يعني كنخدمو بالعكس، حنا بغينا هاد زد هاد كتساوي يعني كنمشيو للطابلو ديال لوا نورمال سونتر ريدويت وكنجبدو لا فالور ديال هاد زد. وهاد زد راه كندير لها او كاري. باغ اكزومبل الا كاين باغ اكزومبل مثلا سي سو دو كونفيونس هو واحد ناقص الفا كيساوي 95%.
واحد ناقص الفا كيساوي 95%. داكوغ، يعني خاصنا نقلبو على اكس سوبيريور ايكال زد كتساوي واحد ناقص هنا الفا غتكون هي واحد ناقص 0.95 يعني 0.05. دونك واحد ناقص 0.05 على جوج غتعطينا 0.975 ياك. دابا هي غنمشيو دابا للطابلو. لوا نورمال سونتر ريدوك حنا تنقلبو دابا بي دو اكس سوبيريور ايكال زد خاصها تساوي لنا 0.975. حنا دابا كنقلبو على هاد لا فالور في الطابلو، ها هي حيت هادي كتساوي هي هادي راه كتمثل داك اف لي زد. دابا حنا كنقلبو على هاد زد شحال كيساوي، دونك غنقلبو على 0.975 غنقلبو عليه هنا 0.975 0.975 هي شتو هي كتلاحظوا هي هادي. دونك غنجبدو لا فالور. دونك كنبداو اول حاجه بهذا هو يعني زد يساوي لنا 1.9 والرقم الثاني هو هذا الفوق هو 0.06 يعني 1 فاصلة زائد 0.06 يعني زد يساوي 1.96. هو جبدنا هكا كنجبدوها يعني إسي غنجيو هاد زد هادي اللي كنديرو هنا غنديرو 1.96 او كاري ونحسبوها شحال كتساوي. دونك ناخدو اكزومبل هادي هي العلاقه. حنا دابا راه كنعطيكم غير علاقات والتطبيق ديالهم. دابا داك ليكزومبل ديال البارك دو لوازير اللي كنا عطينا بالنسبه لينيغاليتي دو بنيامين تشيفيتشيف. دونك مثلا عندنا دو ليكزومبل ديال البارك اللي ديجا خدمنا. قلنا ان بارك دو لوازير سويت ا استيمي دو دير ان بري لو مونطون موين داش. شوفوا استيمي لا موين يعني بعبارة أخرى استيمي يعني البريسيزيون سويتي هي 10. داك علاش درنا ليبسيلون كيساوي 10 ليغور ولا لا مارج ديغور. Unité de pilote menée sur 50 visiteurs choisis au hasard a montré que l'écart type كيساوي 100. On suppose que la variable aléatoire suit une loi normale. loi normale. On fixe seuil de confiance واحد ناقص ألفا كيساوي 95%. دونك هنا بدنا نجبدو n. قلنا n هو زد او كاري واحد ناقص ألفا على جوج فوا l'écart type au carré على لا مارج ديرور او كاري. دونك هادي راه ديجا حسبناها حيت عندنا هي واحد ناقص ألفا كيساوي 95%. يعني ألفا هي واحد يعني 0.05 حيت واحد ناقص 0.95 يعني هاد الزد راه نفس هاديك الشيء اللي درنا. اصلا اغلبيه التمارين كيعطيكم غير ديما هكا يعني ديك هاد الزد او كاري ديما هي هذيك 1.96 أس 2 اللي جبدنا نفسها. حيت كيما قلت لكم ديما كيعطوكم هاد سو دو كونفيونس 95% يعني 1.96% فوا ليكار تيب 100 أس 2 على 10 أس 2. دونك غتخرج لنا 385. شنو كتلاحظوا في لوكا ديال لينيغاليتي دو بنيامين تشيفيتشيف لقينا ان كتساوي 2000 ودابا لقينا 385 يعني راه لينيغاليتي دو بنيامين تشيفيتشيف كتعطينا واحد لا طاي تري زيلفي ديال لي شونتيون. باغ كونطخ خدنا هاد لا ميثود ديال لو نورمال نو كتعطيني واحد لا طاي دو شونتيون اللي هو ان موان فيبل. دونك جيسبر انكم استفدتوا. بوغ لوكا الاخرى غنخدموها ان شاء الله في البارتي الجايه ان شاء الله. السلام عليكم.